يتزايد الجدل حول مستقبل نظام قرعة الهجرة إلى أمريكا المعروف بالبطاقة الخضراء مع عودة دونالد ترامب للرئاسة وتركيزه على سياسات الهجرة. تعيين توم هومان المعروف بمواقفه المتشددة تجاه الهجرة يعزز التكهنات بأن إدارة ترامب الجديدة ستتخذ خطوات جريئة في مجال الهجرة. أوضح جمهور أن القرعة جزء من إطار قانوني أوسع، مما يجعل التعديلات عليها بحاجة إلى تغييرات تشريعية وليس قرارات تنفيذية مباشرة. تجربة ترامب السابقة قد تعيد صياغة السياسات. خلال رئاسته الأولى قلص ترامب عدد المهاجرين وفرض شروط قبول أكثر صرامة، مما قد يشير إلى خطط مماثلة للفترة المقبلة. تخوفات واسعة بين الطامحين للهجرة المغاربة وغيرهم من الجنسيات يعبرون عن قلقهم من إمكانية تقليص فرصهم في الهجرة عبر القرعة مع تصاعد الخطاب السياسي المناهض للهجرة. الإصلاحات تحتاج إلى وقت. بن طالب أكد أن أي تغييرات لن تكون فورية، بل ستستغرق شهوراً لتتبلور، ما يمنح المتقدمين للقرعة فرصة للتأقلم مع السياسات الجديدة. مد عالمي للتشدد في الهجرة. الباحثون يربطون بين توجهات ترامب وبين سياسات مماثلة في أوروبا، حيث يتزايد الضغط للحد من الهجرة وفرض إجراءات أكثر صرامة. السياسات الجديدة قد تشمل ملفات أوسع. التعديلات المحتملة قد تتجاوز نظام القرعة لتشمل قضايا أخرى مثل حماية المهاجرين غير الشرعيين، مما يزيد من المخاوف بشأن مستقبل سياسات الهجرة الأمريكية. الرأي العام الأمريكي منقسم. ملف الهجرة كان أحد المحاور الرئيسية في الانتخابات الأخيرة، ما يعكس انقساماً داخلياً حول القضايا المتعلقة بالمهاجرين، خاصة مع تصاعد الخطاب الشعبوي. من أجل المزيد من الأخبار المرجو الاشتراك بالقناة.